السلام عليكم أعزائي طلبة السنة الأولى بكالوريا مع درس جديد. غادي نخصصوا إن شاء الله الفصل الثالث أهم الأسئلة ولا أغلب الأسئلة اللي ممكن تشوف بالنسبة لو troisième chapitre. نبداو على بركة الله. السؤال الأول: Quand le narrateur retourna-t-il à l'école après son long congé؟ إمتى الراوي ديال القصة سيدي محمد غادي يرجع الكتاب من بعد ذاك الانقطاع الطويل بطبيعة الحال بسبب المرض ديالو. Le vendredi après-midi. الجمعة بعد الظهيرة. السؤال الثاني: Que faisait le fqih la majorité du temps؟ شنو كان كيدير الفقيه في أغلبية ديال الوقت ديالو؟ Il somnolait. يغفو. كان كيدي النعاس يغفو. السؤال الثالث: Que devaient faire les écoliers avant de quitter le مسجد chaque soir؟ اش كان خاص التلاميذ ديال الكتاب ولا ديال المسجد يديروا قبل المغادرة كل ليلة؟ chanter la première sourate du Coran. كانوا كيعرضوا أول سورة من القرآن. السؤال الرابع: Par quel mot le narrateur qualifie-t-il les heures passées en مسجد؟ شنو هي الكلمة اللي وظفها سيدي محمد باش يوصف فيها دوك السوايع اللي كان كيدوز في الكتاب في المسجد؟ les souffrances، المعاناة. السؤال الخامس: Quel objet de la boîte continue de fasciner le narrateur؟ شنو هو الشيء ما بين الاشياء اللي كتواجد في ذاك لا بواط ميرفي اللي باقا مازال كتاثر على سيدي محمد الطريقه الايجابيه؟ Le cabochon de verre. Le cabochon de verre. السؤال السادس، sixième question: Quel objet Fatma Bziouia venait-elle d'acquérir؟ شنو هو الشيء اللي فاطمه بزويه يلاه حصلت عليه، يلاه شراتو، يلاه خداتو باقي جديد؟ اي لامب ا بترول، مصباح الزيتي. السؤال السابع: Quel effet a eu la nouvelle acquisition de Fatma Bziouia sur la Zoubida et son enfant؟ داك المصباح السحري اللي فاطمه بزويه اللي يلاه شرات، شنو التاثير اللي دار على لاله زبيده والابن ديالها سيدي محمد؟ ils étaient éblouis، كانوا منبهرين بداك الإضاءة القوية اللي كانت خارجة منه. السؤال الثامن: De quoi لالا زبيدة essaya-t-elle de convaincre son mari؟ باش كانت لالا زبيدة كتحاول تقنع الزوج ديالها المعلم عبد السلام؟ De la nécessité d'avoir une lampe à pétrole، بالأهمية ديال الحصول على مصباح زيتي، إيجابيات ديالو. السؤال التاسع: Quelle surprise attendait le petit garçon à son retour du مسجد pour le déjeuner؟ شنو هي المفاجأة اللي كانت كتسنى سيدي محمد من بعد العودة ديالو من المسجد في وقت الغداء؟ Son père avait acheté une lampe à pétrole. أب ديالو كان شرا مصباح زيتي بحال اللي عند فاطمة بزوية. السؤال العاشر: Comment s'appelait la chouafa؟ شنو الاسم ديال الشوافة؟ كنزة. السؤال الحادي عشر، 11e question: Comment réagissait la mère du narrateur devant sa nouvelle acquisition؟ كيفاش كان رد الفعل ديال لالا زبيدة ملي شرات ولا الزوج ديالها جاب ليها لا لامب ا بترول مصباح الزيتي؟ Elle était folle de joie، كانت في قمة الفرح ديالها. السؤال الثاني عشر: Quel malheur avait frappé رحمة؟ شنو الشيء المأساوي اللي تصابت به رحمة؟ صافي زينب افي ديسبارو، الاختفاء ديال بنتها زينب. السؤال الثالث عشر: دون كيل سيركونستانس رحمة اتيل بيردو سا في؟ شنو هي الحيثيات اللي رحمة فقدت فيها ابنة ديالها؟ في اي حيثيات؟ شنو هي الظروف؟ زينب سيتي بيردو دون لا فول ارسيف، زينب توضرات في واحد لا فول يعني مجموعات ديال الناس في الرصيف. السؤال الرابع عشر: Quel sentiment éprouvait le narrateur pour زينب؟ شنو هو الإحساس اللي كان كيشعر به سيدي محمد في اتجاه زينب؟ Elle ne l'aimait pas، ما كانش كيبغيها، ما كانش كيحملها. 15e question: De quelle façon les femmes exprimaient leur chagrin en compassion avec رحمة؟ كيفاش كانت النساء كتعبر على المساندة ديالها والدعم ديالها للرحمة فوق الاختفاء ديال الابنة ديالها؟ En pleurant، بالبكاء ديالهم.
يعني البكاء ديال النساء كيبينوا الرحمة بأنهم ضامنين معاها. السؤال السادس عشر: Quelle était la raison profonde qui poussa سيدي محمد à pleurer؟ شنو هو السبب العميق اللي خلى سيدي محمد أنه يبكي؟ واش بكى حيت هو بقات في زينب حيت توضرات؟ نو، elle avait faim، كان فيه الجوع. هذا الموقف كيفكرني في واحد الموقف ديال عادل الإمام. تتمة. 17e question: Où Zainab a-t-elle été retrouvée؟ فين تلقات زينب؟ à la maison des Idrissides، المنزل ديال الأدارسة. 18e question: Qu'organisa Rahma pour remercier Dieu d'avoir retrouvé sa fille؟ شنو ضمات رحمة باش تشكر الله على العودة ديال الابنة ديالها؟ ان repas pour les mendiants، دات واحد المأدوبة من أجل الفقراء والطلبة ainsi de suite. D'où venaient les mendiants invités au repas؟ منين جاو دوك الناس دوك الطلبة باردون في ديك الوجبة أو ديك المأدوبة؟ منين جاو؟ المكان اللي جاو منه. de la maison des aveugles de la rue رياض جوحة، جاو من المنزل ديال العمات أو العمات ديال الشارع رياض جوحة. السؤال 20: Que firent les femmes après le départ des mendiants؟ شنو داروا النساء من بعد دوك الطلبة ما مشاو أو السعات؟ elles firent la fête chez رحمة، دونك داروا الحفلة ديالهم بيناتهم عند رحمة. السؤال 21: À quoi recourait سيدي محمد une fois seul et triste؟ لاش كان كيرجع سيدي محمد une fois كيكون بوحدو وكيكون حزين؟ لاش كان كيرجع؟ à sa boîte à merveille، لأن هي كانت الصديق الوحيد ديالو أو لا الصديقة باسكو سي فيمينا، دونك إلا كانت بالعربية الصندوق، دونك الصديق الوحيد ديالو. السؤال 22: La boîte à merveille avait-elle toujours le même effet sur le narrateur؟ واش الصندوق العجائب واش كان كيقوم بنفس التأثير في كل في جميع لي باساج ديال الأحداث؟ La boîte avait perdu sa métamorphose، دونك داك الصندوق فقد داك المقومات ديالو، داك القدرة اللي كان كيعطي لسيدي محمد من أجل خلق واحد العوالم اللي هي خيالية. السؤال 23: Que constitua la disparition de Zainab pour لالا زبيدة؟ شنو كان كيخلق ولا شنو خلق الاختفاء ديال زينب بالنسبة لالا زبيدة؟ Une occasion de se réconcilier avec رحمة، كان مناسبة باش أنها تصالح مع رحمة. ما تنساش بأن قلنا كانت هناك مشادات بينه وبين رحمة. هكذا كنوصلوا إلى نهاية الدرس ديالنا. بطبيعة الحال اللي عنده شي أسئلة كيف ما عودتكم يخليها نجاوب عليها إن شاء الله، وانتم ما عليكم إلا بالعمل والله يوفقكم إن شاء الله.